السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. حب في زمن النظام ويا البافت الطامة. عينه صابت بعين، أنا خفت بس هو اتفاجأ ونظرته بي حقد وغضب لأن ما اتصلت بي. دخلت بس الصالون، قلت لزوجته ينتظروش ي... ينتظرون زوجك بالباب. أنا تخربطت ما أعرف شو أسوي من الخوف. انتبهت علي أم ضحى وسألتني، قالت: شبيه زينب مو على بعضك؟ لا ماكو شي، وكملت شغلي عادي. الليل كله اتقلب وخايف ايش راح يصير، وجيت مترددة احكي لامي لولا، بس خفت وقلت احلها من يمي. ما راح احكي لامي، والليل كله اندعي ربي يحلها. الحب اللي كان بقلبي الى تحول الى خوف على نفسي وعلى سمعتي وسمعة اهلي وحكي الناس. ما راح يقولون هو غصبها لاحقها، ولا راح يقولون هي مطلقة وبادت رجل ثاني وخربت بيتها. وسوالف بدور براسي، شنو يريد مني؟ معقولة يريد يقضي يقضي وقت وياي وياخذ حاجته ويعوفني؟ جنت هواي أسمع قصص بالصالون عن ضابط وأعضاء بحزب البعث ونزواتهم ويا البنات، وكنا نسمع عن عدي ابن صدام شلون كان يوقف بباب الجامعات بغداد ويختار أحلى طالبة ويقضي وياها رغبته ويتزهلها له هواي قصص هواي. كم قمت بالليل من الخوف والتفكير، صليت ركعتين وجه الله واندعيت بطلعتي يطلعني من هاي الشدة. ثاني يوم رحت الصالون، دق التليفون وشالته أم ضحى. مرات الزباين يحجزون عن طريق الاتصال شوي، وصاحت لي أم ضحى: زينب رجال يريدك على التليفون. أنا ألف حسبه ببالي بهذيك اللحظة، منو يا رب يريدني؟ قلت أكيد واحد من إخوان. المهم رديت ألو بصوت عالي وبعصبية: وليش ليش ما اتصلتي؟ ليش تحرقين تحرقيني؟ ولش انت تعرفين انا منو؟ لو تردين انا اعرفك بطريقتي. انا مو اصبريلي كم يوم وانا اعرفك انا منو. هسه ما افارق وراي اسافر كم يوم، ومن ارجع انا اعلمك. وديري بالك ترحين لمسيف زوجتي وتقولي لها عدمك انت واهلك. انا انبلع لساني وظليت ارجف، ما اعرف شرد. هو بس سد التليفون وبكى. ام ضحى: ايش بيك زينب؟ وجهك صار اصفر، قاعد تبرقع لي انا رجلي خدما من الخوف. قلت لها مشكلة بالبيت ولازم ارجع. رجعت البيت وانا خايفة وتلفت: يا ابوي دخيلك، ما بيها مجال، لازم اقول لامي. وصلت لامي، كانوا اخواني بالدوام بعدهم. تلقتني امي هايم وراجع من وقت شبيها وجهك مخطوف. سولفت لامي القصة كلها وانا بس ابكي ودموعي ما وقفت. ظلت ادق على راسي: يا ابوي وين اودي وجهي؟ يا ربي اخذ امانتك وخلصني من هالضيم. من مصيبة لمصيبة فوق راسي. أنا قلت لك ثبري بالبيت ونشبي لا شلون إلا تطلعين تغيرين جو، وانتي حامرة صفرا أحسن لك هيك من المصايب. بس المصايب جايبتها إلي، شسوي ربي شسوي؟ دخيلك ربي زوجتك وما ظليتي وياه، ولك شفنا الضيم ويا العيال وسكتنا وتحملنا. بس لا شلون تتحملين وميت ألف عيب؟ طلعتي بيهم ثلاث راحوا اخوانك برجلين من وراك زنيبة النوب. اتطلقتي وجبتيني مصيبة أكبر منو إنه ما رضينا ما تلقيناه. منو خوالج وماكو عم واحد وعايش بليبيا. هو مرته وعمتك، هي مرة شي تصير رجال خالتك ابتلت بينه، خو ما ابتلت. هو رجال غريب وعيونه مرة من البكي. ضغطها ارتفع، خطية وظلت أبوس بيها وأحلفها والله ما عندي شي وياه. نومتها بغرفتها وجبت لها دواء الضغط وقلت لها: يما ما أريد مصطفى مرتضى يدرون باللي صار، انتي نامي وانا هسه أكمل غدا. قالت لي بعد ما تطلعين من الباب: افتهمت رجليك أكسرها والله. قلت لها: صار يما، تركت الشغل وقلت له ضحى مشكلة صارت واخواني ما خلوني اطلع من البيت. وقالت لي انا اجي واتوسل باخوانك يرجعون وياي. تعودت عليك والزبان هم تعودوا عليك. قلت لها: لا تحاولين ولا تجين، الله يخليك وكفيني من الشر. مر أسبوع وماكو شي هدوء. بس أمي انطت خبر لخالتي وزوجها وقالوا لها خلي تقعد بالبيت، وإذا صار شي إحنا نحاول ونحكي وياه. تذكرت وقال راح أسافر، ذلك ماكو بس التفكير ذابحني ذبح. وأمي كل شوية تطنب زالة ترزلني، كان حكيها ثقيل وياي. هي كانت توترني أكثر بحكيها. بعد أسبوع إلي مر بيومين اجت بيتنا أم سيف زوجة رائد. أنا أمي وحدة تباوع للثانية. اجت أم سيف ودخلناها بالديوانية، وكانت ديوانيتنا أثاثها بسيط: كرويتيات قديمة وطبلات وزولية وبردة أم الورد. أكيد جيل الطيبين
يتذكرون هذا الأثاث لأن أغلب البيوت العراقية القديمة البسيطة هذا أثاثهم. أمي راحت جابت الصوبة وجت لأن كانت شتي بوقتها. أنا وأمي ننظف خطف لون وسؤالي يدور بذانه ليش زيارتها معقولة عرفت الموضوع. وحدة بول الثانية أنا عرفتهم ورحت أجيب شاي وماي وأمي قالت يمها بس هي كانت تبتسم وعالي. دخلت الديوان وأنا قلبي بس يدي قدمنا لها الشاي. أم سيف الباحة اتصالوا وشفت الأم ضحى عدها عرايس وجايبين البنية اللي كانت سابقا تشتغل وياها وتقول لي أم ضحى أنا كلش مشغولة خليها سهى تشتغل. بس أنا شغل سهى ما يعجبني لأن قبل لا تجين انتي على الصالون اشتغلتني بس ما يعجبني شغلها. بس انتي ما شاء الله كلش حلوة ايدك بالشغل. سألتهم ضحى عنك قالت بطلت. فقلت اجيش للبيت وانا مستعجل لان وراي سفر فيا ريت تشتغلي لي وتطلبي اللي انا تحت امرك. انا وامي شوي اخذنا نفس من ورا حالة الخوف والتوتر. امي يوم عادي بس اخاف اخوانها ما يقبلونه. ومسيف لا خالة ما مقبولة منك احنا جوارين مو غربة كل العالم تعرف بينا وبأخلاقنا وبصيتنا وانتو ادرى خالة. وانا والله لو ما ادري بزينب شغلها حلو ولو ما مستعجلة كانت شفت صالون ثاني ووقف وقلت افيدها احسن ما افيد غيرها ويفيدها مصرف الها وانا ما قصر وياها. امي ايه اكيد خالة والنعم منكم وانا انا ما حاكي عليكم وعلى اخوانها ما يقبلون اخاف. ام سيف انا انت قنعيهم خالة انا اول مرة ادخل بيتكم وترديني. امي لا خالة هاي مو هو يمتى ما تردين. انا كنت ساكتة بسمع الحكي. ام سيف والله يا ريت هسه لان باكر اسافر انا والعصر اريد ازور اهل زوجي. امي هاي هو خالة هاي دنيا فاقة واخذي راحتك وخليه تشتغلك. ام سيف لا خالة خلي تجي بيتنا فوق غرفتي ناخذ راحتنا وما حد يهمنا وابو سيف يظل يم الجهال لان ما اقدر اعوفهم لوحدهم يم ابوهم. انا وامي بس عيوننا تحكي وما نقدر نقول شي. امي هاي هو خالة ام سيف خليه تروح. عفتهم وقمت ابدل ملابسي وشوي وجت امي وراي وام سيف بالديوانية لوحدها ظلت. امي النوب هاي منين طلعت لنا الشغلة احنا ما صدقنا نخلص والنوب تدخلين بيته سترك يا ربي يما ما يقدر يسوي شي ومرته بالبيت. امي النوبة مسخم ما بتتخبل ما قاصرة شقرة وبيضة وجنة الليل علوي تقول للقمر قوم وانا قاعد بمكانك. والله يا يما علمك وانا هم مستغربة اكثر منك. يما انا رايحة ولا يضل بالك زين. رحت وياها وركبت بالسيارة كلمة السلام عليكم قوة طلعت من لساني. نزلنا ودخلنا البيت من المطبخ كان فد شي دافي كله سيراميك وكاونتر صاج وميز الطعام والورد كلش مرتب يعني مثل المطابخ اللي تطلع بالفلل بالمسلسلات المصرية وحتى مكيف بيه. دخلتني على الصالة كلش كبيرة أثاثها كلش حلو مرتب تخم غرفات وطاولات وثريات ولوحات ومعرض عليه التلفزيون وانتيكات والدرج يصير البيت كان داخل كل غرفة مدفئة ومكيف بالوقت اللي كان بيوتنا بيت اللي عنده صوبة أو برد واللي عنده مكيف لهذا زينين وضاق. ومن الفقر الناس كانت حتى البنكات تنزلهم وتبيعهم حتى يأكلون بفلوسها. الله لا يعود ذيك الأيام اللي باعت الناس الهدوم عليها حتى تحصل لقمة جهل. صعدتني فوق غرفتها وقالت لي حننزل شوية وأصعد الغرفة كانت كلش حلوة الأخشاب والفرشة لونها بنفسجي والورد وصور زواجهم وثريات دافية وكان الجو برا كلش بارد. شوي وصعدت أم سيف. ها أم سيف شنو تبدين أسويلك أول؟ أم سيف أول شي أريد شيرة جسمي كله وبعدين تصبغين شعري وأنا عندي صبغ انتي بس تصبغين وتقصين أطرافه. أول شي تنظفين الأسبوع الفات ما يحتاج. انتي عندك شيرة لو أسويلك؟ أم سيف لا والله أنا ما أعرف أسوي شيرة امشينا ننزل جوا ونسوي. وسيف طلع من هنا راح يجيب غدا الجهال بالغرفة اللي صرفنا يشوفون كارتون. نزلنا جوا وسويت شيرة إلها وكملت صعدنا فوق وبلشت أسويلها وبدت تسوالف بيني وبينها. أول ما سألتني ليش اتطلقتي وسولفت لها القصة وقالت لي الله يعوضك بالأحسن الله يخلصك منه منهم. صار عندي فضول أعرف قصتها وحياتها ويا رائد بدأت تسولف لي. أم سيف بابا لواء بالجيش العراقي وإحنا عائلة كلش معروفة ببغداد وأغنياء وإخواني وأخواتي
وأبناء أقرابنا كلهم واصلين بالدراسة، عندنا أطباء ومهندسين وهواي بالعائلة، وبيهم يشتغلون بالوزارات العراقية وخال وسفير. وكنت مرحلة ثالثة كلية آداب إنجليزي وجاية من الدوام. أذكر كان بارد الجو بشهر 12 سنة 1992. بيومها كان بابا عازم ضابط ببيتنا على الغدا. كان بيتنا كلش كبير، بس الحديقة مساحتها 600 متر، من غير البناء ومنطقتنا كلش راقية. وبده داخل هالبيت ضيوف البابا خلصوا غدا، وكان يطلعون. ومن ضمن الضيوف كان رائد، خلى عينه علي، انعجبت بيه وحباني. دايما يقول لي أنا حبيبك. من أول نظرة ومن وراها جاب أهل البغداد يخطبوني. بابا كان موافق لأن كان خوش ولد وحباب وسبع، ومن عائلة بصرية معروفة، وحالتهم المادية كل زينة، عندهم أملاك ومزارع معروفين. بس أنا كنت ما موافقة لسبب خاص بي، بس انجبرت وهددني بابا بالسبب اللي كان يمنعني أقبل برائد. أنا بيني وبين نفسي أقول شنو اللي برائد ما ينقبل هاي مقومات الجمال كلها، الطول والجسم والوجه الحسن والهيبة، لو ما دقتها ناقصة وياه. وشنو السبب كان مانعها؟ أكيد تحب أحد غيره. أم سيف زينب أنتي وياي؟ هي وياك حبيبتي، كملي قصتك حلوة. شوية وندقت باب الغرفة، وراحت أم سيف تفتح الباب. أنا كنت بوقتها نازع حجابي، راحت أم سيف وقفت بالباب وهو مقابلها. عينه صابت علي، وجبت الحجاب ولبسته وسمعة. قال لها الغدا جبته وخلينا بفرن الطباخ، يوم تتغدون. دابت علي سألتني، قلت لها ما بغى شي ونخلص. رد عليها اوكي انا انتظركم. راح اقعد بالصالة. اجت ام سيف قالت لي، قلت لها كملي. ام سيف تزوجت بالعطلة الصيفية، واجرنا بيته ببغداد، وكنت رايحة المرحلة الرابعة بوقتها. هو كان يحبني وموت علي، ايش ما اطلب يسوي الي، ومدللني دلال مصايا لسه حتى صديقاتي يحسدوني عليه. كانوا بس انا ما حبينا. لهذا اليوم يمكن لان انجبرت عليه كملت كلية، وصار عندي سيوفي. ورا ما جبت السيوفي بشهرين واهله جبروه يجي للبصرة، يقعد يمهم وينقل دواما للبصرة. أنا ما قبلت ورفضت، بس أهلي أصروا علي، وبابا هماتين أصر قال له حتى رقي رتبت العسكرية ولازم يروح للبصرة لأن محتاجينه هناك. انجبرت أقعد بالبصرة أو في بغداد. صحيح أهلي كانوا مدللين سفرات وفلوس ولبس ومطاعم، بحيث صديقاتي كلهم يغارون مني على العز اللي كنت عايشة بيه. بس كنت يوميا أتحسر على الأشياء ما أقدر أسويها. بدت أدخل كلية فنون لأن كنت أحب الرسم. ما قبله كلش يتعلق بينا. أنا وأخوتي أنا وأخوتي هواياتنا وطموحاتنا ما نقدر نسويها إلا بموافقة البابا والماما. هم اللي يقررون وياي يغون وياي يظل تتحسن وانقهر، حتى عينها دمعت وظلت أواسي بيها. فلتنا كمل شغلي، قالت لي يلا انتي نزلي جوا بالمطبخ، ونزلي سيف وعلاء. وانا على ادخل الحمام اغسل انزل، وانا والجهال. كان سيف عمره 4 سنوات وعلاء سنتين. كنت شايله علاء وكان انزل من الدرج، هو مقابلي صار واشوف بيده قلم وجاي يكتب برقة. نزلت راسي، نزلت قوة امشي من الخوف والخجل. كلش صعب كان الموقف علي. رحت المطبخ، قلت خلي احضر الصحون والخواشيك، وشطفتهم وجاي احضر الميز. اجا رائد دخل المطبخ، بس نظرات العيون بيه تحجب. كنت خايفة كلش. خلى ورقة مطبقة على الميز وأشر عليه. أخذتها من خوفي، دخلت أم سيف للمطبخ.